Bonjour tout le monde et bienvenue sur Apprendre facilement le français dans une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, nous allons voir le chapitre 11 de la boîte à merveilles de Ahmed Sefraoui, l'auteur marocain. Comme d'habitude, je commence par la présentation d'un petit résumé pour chapitre 11. Chapitre 11. Thé et bavardage chez Lalla Aïcha. Salama, la marieuse, est là. Elle demande pardon aux deux amis pour le mal qu'elle leur a fait. Elle avait arrangé le mariage de Moulay El-Arbi. Elle explique que ce dernier voulait avoir des enfants. Elle apporte de bonnes nouvelles. Plus rien ne va entre Moulay El-Arbi et sa jeune épouse et le divorce est pour bientôt. Zour, une voisine, vient prendre part à la conversation. Elle a bien marqué la personnalité de l'auteur par sa beauté et sa féminité. Les femmes continuaient avec des chansons. Le chapitre 10, Lalla Aïcha a invité Lalla Zoubida et son fils Sidi Mohamed à sa maison pour boire un verre de thé. Alors, dans le chapitre, Lalla Zoubida et le narrateur Sidi Mohamed vont rendre visite à Lalla Aïcha. Ils vont trouver que cette femme elle était en train de faire la guerre avec les mouches. دونك كانت في حرب مع لي موش لانه كيف ما قلنا لا شالور الجو بدا كيسخن والحشرات بدات كتبان دونك لقاوها في واحد الحاله بحال شكل الحرب مع لي موش مع الدبان في الدار. Après la préparation du thé, les deux femmes commencent leur discussion habituelle. بداو كيهضروا كيف ما العاده لو بافارداج دي دو فام اللي حنا تعودنا كان كل ما كتلاقى لالا عيشه مع الزبيده يكومونس بافاردي على المشاكل الخاصه ديالهم. شي لحظات من بعد كتجي سلامه. سلامه هذه الشخصيه اللي ديجا قدمناها في الشابيتر اللي درنا فيه لي بيرسوناج. الوغ هاد سلامه هي لا ماريوز بروفيسيونيل نتاع الحومه. دونك معروفه بانها كتزوج عباد الله، يعني كتدخل كيف ما نقولوا بخط ابيض بين الناس باش تزوجهم. باش غادي تبدا لاله سلامه الحديث ديالها غادي il va commencer par demander le pardon، غادي تطلب السماح من لاله عيشه. علاش؟ حيت هي كانت وراء داك لاغونج سي ال كي ارونجي لو مارياج ديال مولاي العربي مع لا في دو كوفور، حيت هي معروفه انها لا ماريوز بروفيسيونيل وغادي تحاول تبرر لها علاش كانت هي علاش يعني شاركت في هذا لو مارياج ديال مولاي العربي مع لا في دو كوفور. من بعد غادي il va informer، il va annoncer que هاد لو مارياج ديال مولاي العربي مع لا في دو كوفور ne va pas durer longtemps و لو ديفورس elle est certain في هاد لا غولاسيون. يعني اكدت لها على انها بان لا محاله ان هاد الزواج ديال سيدي مولاي العربي مع بنت لو كوافور بنت الحلاق راه غادي يتسالى سون دوت بدون شك. من بعد كتحاول تقول لها كيفاش مولاي العربي طلب منها بنفسه انها تقلب له على شي امراه باغيه او شي بنت باش يتزوج. كيف ما غادي يجي مع باغ لا سويت غادي تقول لها بانه تلقاها في السوق وطلب منها انها تقلب له على شي وحده باغيه تتزوج. شي لحظات من بعد سيدي محمد va demander à sa maman de sortir. علاش il va sortir pour aller aux toilettes. والمشكل اللي غادي يوقع سي كو سيدي محمد غادي يتصادف مع واحد لافوازين، يتلاقى مع وحده في الجارات و il va lui remonter، غادي تشد فيه بيان سور غادي تحاول تأنبو بالكلام وهذا. وعلاش؟ لانه il n'a pas fermé la porte des toilettes واعتبرته بانه واحد الطفل يعني ما مربيش وما احترمش، هو ضيف وما محترمش الناس، يعني الناس السكان ديال المنزل، بحيث يخرج بلا ما يسد الباب تاع الطواليت. غادي تهدو، غادي تقول له بانه غادي نحيد لك ودنك مره اخرى وكذا. دونك الشيء اللي غادي يخلي واحد لا ديسبيوت غادي تبان، واحد بحال شكل دباز غادي يبان بين لي فام. الو غادي تدخل سلامه باش غادي تفض هذاك النزاع وباش كل وحده تشد لها خاطرها و il va calmer la situation. من بعد صاي سلامه il va continuer son récit.
غادي تكمل الروايه نتاعها على مولاي العربي اي سا نوفيل فام، يعني اللي هي بنت لو كوافور. غادي تعطيهم دي زانفورماسيون، غادي تقول لهم بانها الى ترو غاتي، يعني مدلله بزاف، يعني مخنته دو سا مير نتاع امها. و بيان سور الي تري جالوز ومغياره بزاف، واي حاجه شفتها كتطلبها المولاي العربي. دونك اي دوموند دي شوز ترو شير، كتطلب منه حوايج غاليين بزاف، و الي توجور اون بروبليم افيك مولاي العربي، الشيء اللي كيخليه لا بلوبار دي كا كينعس في البوتيك نتاعو، في الحانوت نتاعو، ما كيمشيش للدار. واحد شويه وكتجينا زهور، هاد الشخصيه اللي غادي تجي في اخر القصه، في اخر الروايه لا بواط ميرفي، وغادي تاثر في النفسيه ديال لو ناراتور. زهور هذه الي لو ناراتور كيقولنا بلي الي تري بيل، وكتدخل في هذا اللقاء نتاع لي فام نتاع لي فوازين بور دوموندي، جات باش تطلب دو لا مونت بور بريباري ان فير دو تي، جات باش تطلب النعناع باش تمشي تصاوب واحد الكاس ديال اتاي. الوغ لي فام ملي غادي تجي عندهم غادي يطلبوا منها انها تجلس معاهم، يعني تشرب معاهم اتاي، لا داعي باش انها تمشي تجلس شي شويه. وحتى زهور هاد الشخصيه il va confirmer، يعني غادي تاكد لاله عيشه لو ديفورس، يعني اللي غادي يكون محتم، انها كتقول بان التطفل ديال بنت لو كوافور لا في دو كوافور غادي يكون السبب في واحد الطلاق قريب جدا لهاد لي دو ماري مولاي العربي افيك لا في دو كوافور. Les femmes continuaient leur bavardage sur le sujet de Moulay El Arbi avec la fille du coiffeur. Elles parlaient trop sur de la famille du coiffeur. C'est la fin de notre chapitre. Donc, si vous avez, comme d'habitude, des questions sur ce chapitre, vous pouvez les poser sur le commentaire en bas pour هكا انا غادي نقدر نجاوبكم ان شاء الله على كاع التعليقات اللي كتخليوهم bien sûr. Donc je vous aime et je vous souhaite une excellente fin de journée. Merci et à la prochaine.